الحلو، président ديال النقابة المهنية لحماية ودعم الفنان في الديار البلجيكيه، وصاحب شركة ويتاغ المنظمة Miss Mondial Morocco. وهاد Miss Mondial Morocco حنايا تنديروها داخل المغرب وخارج المغرب، اللي تن يكون واحد المعايير ديال البنيتات اللي غيكون عندهم واحد المعايير كبير، طبعا اللغات وهذا. ولا كل سنة تنديروا ال casting داخل المغرب وخارج المغرب باش ان شاء الله نختاروا البنات اللي عندهم معايير ديال اللغات وطبعا الجمال، ودايرين من 18 ans، à partir de 18 ans. وفي نفس الوقت درنا واحد الشراكة مع المعرض التجارة التقليدية مع السي بن جلون، المعرض الدولي، وان شاء الله كانوا حاضرين معنا البنيتات داخل المغرب من جميع انحاء المغرب، واللي كانت معنا styliste رجاء غنية على التعريف اللي جاتنا من فاس، و styliste مامو. وطبعا وتنشكروا حتى المركب ديال السي يوسف، ما شاء الله عليه. وهذا المعرض كان عنده واحد الاقبال واقبال كبير وكبير بزاف، وتنتمنى ان شاء الله هاد Miss Mondial Morocco اللي غادي يتنظم في 2030، لاول مرة غنحتضنوه، تنبغيو يكون ان شاء الله حتى هاد الكاس يكونوا عندنا ويكونوا هاد العارضات اللي غيكون عندهم واحد المعايير كبار ان شاء الله باذن الله. وشكرا بزاف لكم اللي تتابعوا ديما الحدث.